رمضان مبارك علينا وعليكم أعزائي المشاهدين. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجنا جاوب واربح. اليوم احنا متواجدين بالقرب من كلية الهندسة في الشرقاط. راح نتعرف على هاي المنطقة ونلتقي مع المواطنين ونسألهم، واللي يجاوب راح يربح ويانا اشتراك لمدة شهر مجانا مقدم هدية من قاعة الشرقاط المركزية، فخليكم ويانا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. رمضان مبارك عليكم. علينا وعليكم اجمعين ان شاء الله. احنا برنامج اسمه جاوب واربح. راح نسألكم سؤال، اللي يجاوب يفوز ويانا بجائزة. السؤال ديني، يقول: ما هو أول ما نطق به نبي الله عيسى عليه السلام؟ ما عن معلومة. هذه شوية صعبة هاي، ما أعرف. شكرا لمشاركتكم ورمضان مبارك علينا وعليكم. مستمرين وياكم أعزائي المشاهدين في جولتنا بالقرب من كلية الهندسة في قضاء الشرقاط، فخليكم ويانا. عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. رمضان مبارك. علينا وعليكم إن شاء الله. احنا برنامج اسمه جاوب واربح. أهلا وسهلا. راح أسألك سؤال، إذا جاوبت تربح ويانا جائزة. إن شاء الله. السؤال يقول: ما هما العينان اللتان لا تمسهما النار؟ ما أعرف والله. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليكم. علينا وعليكم أجمعين. السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. علينا وعليكم إن شاء الله. احنا برنامج جاوب واربح. راح اسالك سؤال، احد المتابعين، اهلا وسهلا بك. ملي. السؤال يقول: من هو النبي الذي هو شهيد وابنه شهيد؟ هو الشهيد وابنه الشهيد، يعقوب عليه السلام. يعقوب نبي بس مو شهيد. نبيين، هو شهيد وابنه شهيد. ما أعرفه. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليك. سلام. رمضان مبارك. علينا وعليك اجمعين ان شاء الله. احنا برنامج جاوب واربح. نعم. راح نسألك سؤال، إذا جاوبت تربح ويانا جائزة. نعم. السؤال يقول: من هما النبيان اللذان لم يكن لهما قوم وإنما بعثوا على أقوام قبلهم بعثوا أنبياء؟ ما اعرف. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم. الله. رمضان مبارك. علينا وعليكم. احنا برنامج جاوب واربح والمهلي، راح اسالك سؤال، اذا جاوبت تربح ويانا جائزه. السؤال يقول: ما هو اول ما نطق به نبي الله عيسى عليه السلام؟ أول سؤال نطق به عيسى عليه السلام. ما أعرف، المشكلة مو حل بالدين. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليك. السلام عليكم. حياك الله. رمضان مبارك. علينا وعليكم، حياك. احنا برنامج جاوب واربح، راح نسالك سؤال، اذا جاوبت تربح ويانا جائزه. السؤال يقول: من هو النبي الذي هو شهيد وابنه شهيد؟ شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليك. السلام عليكم. اولا من الاداب لازم اوقف. عليكم السلام. رمضان مبارك. علينا وعليكم ان شاء الله. احنا برنامج جاوب واربح، راح نسالك سؤال، اذا جاوبت تربح ويانا جائزه. خير إن شاء الله. ان شاء الله. السؤال يقول: ما هو اول ما نطق به نبي الله عيسى عليه السلام؟ اني عبد الله. جوابك صحيح وربحت ويانا اشتراك لمدة شهر مجانا هدية من قاعة الشرقاط المركزية لبناء الأجسام والرشاقة. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليك. هاي البطاقة راح تدخلك للقاعة مجانا لو يصير اتبرع بها. لمدة شهر. البطاقة أنت فزت بيها وأنت حر بيها. شكرا. شكرا لمشاركتك. السلام عليكم. رمضان مبارك. علينا وعليكم ان شاء الله. احنا برنامج جاوب واربح، نسألكم سؤال، إذا جاوبتوا تربحون ويانا جائزة. السؤال يقول: ما هما العينان اللتان لا تمسهما النار؟ الرسول عليه السلام. حديث النبي محمد عليه الصلاة والسلام. إيه والله ما ذكر فيه عينان لا تمسهما النار. ما اعرف. وانت استاذ؟ ما اعرف والله، اظن بس الرسول عليه الصلاه والسلام. حديث للنبي ذكر فيهن عينان لا تمسهما النار، فما هي هذه العينان؟ ما اعرف ما اعرف. شكرا لمشاركتكم ورمضان مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم. عليكم السلام، حياك. رمضان مبارك. علينا وعليكم ان شاء الله. احنا برنامج جاوب واربح. الله محييك. راح نسألك سؤال، إذا جاوبت تربح ويانا جائزة. تمام. السؤال يقول: ما هو اول ما نطق به عيسى عليه السلام؟ ما اعرف والله. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليكم. عليكم. عليكم السلام. الله رمضان مبارك. علينا وعليكم اجمعين. رمضان مبارك عليك عمي. علينا وعليكم اجمعين. احنا برنامج جاوب واربح. راح نسألكم سؤال، اذا جاوبتوا تربحون ويانا جائزة. السؤال يقول: من هو النبي الذي هو شهيد وابنه شهيد؟ زكريا عليه السلام. زكريا عليه السلام. واحد، بعد الثاني. يحيى عليه السلام. جواب صحيح، وربحت ويانا اشتراك لمدة شهر مجانا مقدم هدية من قاعة الشرقاطة المركزية للرشاقة وبناء الأجسام. هاي البطاقة راح تدخلك للقاعة لمدة شهر مجانا. تدخل بالقاعة بس توديها للقاعة راح يدخلونك بيها شهر مجانا. رحم الله والديك. أنت أو غيرك بكيفك، هاي البطاقة أنت فزت بيها. شكرا لمشاركتكم ورمضان مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم. السلام. رمضان مبارك عليك عمي. السلام عليكم اجمعين ان شاء الله. احنا برنامج جاوب واربح، راح نسألك سؤال، اذا جاوبت تربح ويانا جائزة. السؤال يقول: ما هما النبيان اللذان لم يكن لهما قوم؟ نبي الله سليمان، والله ما يعني انبياء كثير يعني بس. صحيح. للاسف جوابك غلط، وشكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليك. السلام عليكم. عليكم السلام. رمضان مبارك. علينا وعليكم اجمعين ان شاء الله. برنامج جاوب واربح، راح نسألك سؤال، اذا جاوبت تربح ويانا جائزة. ان شاء الله. السؤال يقول: ما هو اثقل شيء في ميزان المؤمن يوم القيامة؟ التقوى، حسن الخلق. جوابك صحيح، وربحت ويانا اشتراك لمدة شهر مجانا مقدم هدية من قاعة الشرقاطة المركزية. هاي البطاقة راح تدخلك لقاعة الشرقاطة المركزية لمدة شهر مجانا. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليك. السلام عليكم. عليكم السلام. رمضان مبارك. علينا وعليكم. برنامج جاوب واربح، راح نسألك سؤال، إذا جاوبت تربح ويانا جائزة. ان شاء الله. السؤال يقول: ما هما النبيان اللذان لم يكن لهما قوم وإنما بعثوا على أقوام، أحدهما بعث على قوم كان قد بعث عليهم من قبل نبي؟ والله ما عندي معلومة قوية حيل يعني. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليك. حياك الله. السلام عليكم. عليكم السلام. رمضان مبارك. رمضان كريم ان شاء الله. إن شاء الله علينا وعليك. احنا برنامج جاوب واربح، راح نسألك سؤال، إذا جاوبت تربح ويانا جائزة. السؤال يقول: ما هما العينان اللتان لا تمسهما النار؟ ذكرت في حديث للنبي محمد عليه الصلاة والسلام. عين البشت من خشية الله. هاي وحدة، بعد أخرى. العين البشت من خشية الله، والعين أنت هسه جاوبت نصف الجواب. عين بكت من خشية الله وعين باتت تحرس. كمل. في سبيل الله. في سبيل الله. جوابك صحيح، وربحت ويانا اشتراك لمدة شهر مجانا مقدم هدية من قاعة الشرقاطة المركزية للرشاقة وبناء الأجسام. هاي البطاقة راح تدخلك القاعة لمدة شهر مجانا. شكرا لمشاركتك عمي، ورمضان مبارك علينا وعليك. هلا ألف هلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. رمضان مبارك علينا وعليكم أجمعين إن شاء الله. اللهم آمين. احنا برنامج اسمه جاوب واربح. حياك الله. تحية. راح نسألك سؤال، إذا جاوبت تربح ويانا جائزة. تمام. ما هما النبيان اللذان لم يكن لهما قوم؟ ما هما الأنبياء يعني نبيين إيه؟ بعثوا على أقوام مو خاصين بهم، يعني كان قد بعث قبلهم أنبياء عليهم. نبيين والله غير لك السؤال. غير لك السؤال. اي والله. من هو النبي الذي هو شهيد وابنه شهيد؟ نبي شهيد وابنه شهيد. ايوه نبي شهيد، يعني بدين قاري بس اول مرة اسمع نبي شهيد. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليكم. مستمرين وياكم اعزائي المشاهدين في جولتنا بالقرب من كلية الهندسة في الشرقاط. فاصل ونواصل، خليكم ويانا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. رمضان مبارك. علينا وعليكم. احنا برنامج جاوب واربح، نسألك سؤال إذا جاوبت تربح ويانا جائزة. تمام. السؤال يقول: ما هما النبيان اللذان لم يكن لهما قوم وإنما بعثوا على أقوام كان قد بعث أنبياء قبلهم؟ نبيان. مطول. نبيين إيه. انبعثوا على أقوام مو خاصين بيهم. نوح. شكرا لمشاركتكم، للأسف جوابكم غلط، ورمضان مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم. سلام الله حيه. رمضان مبارك. علينا وعليكم ان شاء الله. حياكم. راح نسألك سؤال، إذا جاوبت تربح ويانا جائزة. ان شاء الله. السؤال يقول: من هما النبيان اللذان لم يكن لهما قوم؟ ما اعرف والله. شكرا لمشاركتك ورمضان مبارك علينا وعليكم. حياكم الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. مبارك علينا وعليكم إن شاء الله. شو اسمك؟ اسمي إبراهيم أبو ذاكر. ابراهيم. استاذ صالح. صالح. قصي. قصي. عبد الرحمن. عبد الرحمن. اهلا وسهلا بكم شباب. رمضان مبارك عليكم. احنا برنامج جاوب واربح، راح نسألكم سؤال، اللي يجاوب يربح ويانا جائزة. السؤال يقول: ما هما النبيان اللذان لم يكن لهما قوم؟ لم يكن لهما قوم. بعثوا على أقوام كان قد بعث قبلهم أنبياء مو خاصين بهم يعني. موسى. غيره. نبي موسى، لا، إسرائيل، نبي إسرائيل. والله ما جت تحضرني المعلومة. أنت صار عيسى بن مريم واحد بعد. ونبينا موسى. فكر. لا، عيسى بن مريم ونبينا إبراهيم. ما عندي والله. نص الإجابة نص الجائزة. أنت وصلت ويانا نص إجابة. ايه. بعد واحد، فكر، آخر فرصة أنطيك. أول أبونا آدم. جواب صحيح، ربحت ويانا اشتراك لمدة شهر هدية من قاعة الشرقاط المركزية للرشاقة وبناء الأجسام. جزاك الله خير. جزاك الله خير. هاي البطاقة راح تدخلك للقاعة لمدة شهر مجانا. شكرا لمشاركتكم شباب، ورمضان مبارك علينا وعليكم. هذا البرنامج حلو وفرصة سعيدة تشرفنا بكم وبارك الله بكم. وبيكم. أشكركم على شكرا لمشاركتكم. إلى هنا وتنتهي حلقتنا لهذا اليوم أعزائي المشاهدين، تقبلوا تحيات كادر العمل، كان معكم في التقديم والإعداد ياسين الدوري، إلى اللقاء.